السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد في قناه ديديس ام هاجر. اليوم بمناسبه اقتراب عيد الاضحى جبت لكم تشكيله اللي هي اقتصاديه بدون بيض، غير بالزبده والدقيق. تتخرج كميه كثيره وتجيو اشكال اللي متنوعه واشكال اللي جديده. نتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم وفرجه ممتعه. وهنا في واحد القصريه عندي غادي ندير 250 غرام ديال الزبده. ديروا زبده البواطه او اي نوع تفضلوا. من الاحسن هاد زبده البواطه لابريل تتكون يعني تجي لذيذه في المذاق. وتقدروا ديروا الزبده الحيوانيه او النباتيه حتى هي 250 غرام، او تقدروا ديروا 200 غرام وتكملوا 50 غرام ديال الزيت. وعندي هنايا كاس، يعني جوج كيسان تقريبا معامرينش ديال سنيده. وعندي هنايا واحد ساشي ديال الفانيلا. غادي نخلط هادشي مزيان حتى يتجانس العناصر كلها، وقبيصه ديال الملحه. وغادي نخلط مزيان يعني حتى يتجانس العناصر وتولي لي هذيك الزبده بحال شكل بوماد، يعني تولي تدخل هي وهذيك السنيده مزيان. انا اللي ما بغاش يدير سنيده يقدر يدير سكر كلاصي كاس ونص. عندي هنا كاس ديال الزيت. هو غادي نضيفه على الخليط وغادي نخلط مزيان حتى يتجانس. وغندي معلقه ديال الكونفيتور ديال المشماش. وعندي هنا معلقه يعني عفوا جوج معالق ديال الكونفيتور ديال المشماش. الا ما متوفرش عندكم تقدروا تعوضوه بالعسل. وعندي واحد ساشي ديال خميره الحلويات من فئه 8 غرام. وعندي هنايا 650 غرام ديال الدقيق مغربل من قبل، وثلاثه المعالق كبار ديال النشا. كما قلت لكم عندي 3 معالق ديال النشا. وعندي الفورس هنا تنزيد كميه بكميه حتى يتجانس ليا الخليط. بالنسبه للدقيق راه كل واحد على حسب نوعيه الدقيق اللي عنده. تقدروا تهز لكم اكثر من 600 غرام، تقدر تهز لكم اقل من 600 غرام، يعني نتوما على حسب النوعيه ديال الخليط. المهم عينكم ميزانكم. خاص يعني الخليط يكون مرخوف. كما قلت لكم خاص الخليط يكون مرخوف يعني، ويكون يكون زعما ما ثقيلش بزاف. هنايا بعد ما جمعت لي العجينه قسمتها على 4 ديال الاقسام. غادي كل قسم غادي ندير ليه واحد النكهه يعني مختلفه، وانتم اي حاجه بغيتو تنكهوا بها ماشي مشكل. اول شكل عندي قشور ديال الليمون او البرتقال، او تقدروا تعوضوه بقشور ديال الحامض. وقشور كما قلت لكم قشور الحامض او اي نكهه اللي بغيتو. وعندي كاس صغير ديال الكوك. تندخل هذا الشيء مزيان في العجين. بالنسبه للعجين اللي جاتكم ناشفه شويه زيدوا لها واحد ربع كاس ديال الزيت، على كما قلت لكم على حسب النوعيه ديال الدقيق. هنا غادي نجمع هذا الخليط وغادي نديرو في الفيلم اليمونطير او في بلاستيك غذائي، وغادي نخليه على جنب باش ندوزو للشكل الثاني. الشكل الثاني عندي واحد كميه ديال جوج بسكوي ديال اوريو. الا كان اوريو ديروا بسكوي واحد، الا ما كانش اوريو ديروا دوك جوج بسكوي ديال درهم اللي هو بحال الاوريو تيدير هو درهم. وضفت لي واحد المعلقه ديال شوكولا فيرميسيل، معلقه واحده كبيره. هذيك المعلقه تعطي واحد الذوق زوين. وصراحه هاد الشكل هذا تاني جا روعه الصراحه، جا زوين بزاف. يعني لو بغيتو تدوبلوا المقادير او ديروا هذيك العجينه كلها هذا الشكل راه تيجي صراحه خطير في المذاق ولا في الشكل. بالنسبه للشكل الثاني عندي كاس صغير ديال الكاوكاو مهرمش او لوز مهرمش اللي بغيتو ديروا، وجوج فرماجات. ديروا 4 الفرماجات ولا 3 كما قد ما كان فرماج كتير تيكون احسن. غير انا ما كانوا عندي غير دوك جوج فرماجات يعني اكتفيت بهم ودرتهم. غادي نجمع الخليط مزيان وغادي نديرو حتى هو في الاليمونطير، وغادي نكمل هذا الشكل الثالث باش ندوزو للشكل الاخير اللي هو ديال الكاكاو. درت فيه 2 معالق ديال الكاكاو ديال الساشي، وفيه واحد معلقه ديال الكونفيتور تقدروا تعوضوها بالعسل، وواحد معلقه ديال لا كريم باتيسير. هذيك المعلقه لا كريم باتيسير بودره لا كريم باتيسير تجي صراحه لذيذه في هذه العجينه وتعطي واحد المذاق اللي هو زوين. هنا كملت الاشكال ديالي وغنبدا باول شكل اللي هو ديال هذيك الكوك والكونفيتير. يعني غادي الكوك وقشره ليمون عفوا. غادي ندير واحد الكويرات صغيورين وغادي ندير فيهم واحد الحفيره في الوسط، وغادي نقادهم هكا في الجوانب مزيان.
وغادي نستفهم نكمل في اللاطا. بالنسبه لهاد الحلويات يعني اختهم واحد القناه واحد السيده، يعني صراحه جربتهم وجاوني زوينين وقلت نشاركهم معكم. انا زدت نقصت شي حاجه وزدت شي حاجه، يعني داكشي اللي عندي في الموجود في الدار، يعني انا ما تقيدتش بداكشي اللي هي حاطه. المهم درت انا داكشي اللي عندي موجود في الدار. هذه غير ملاحظه يعني، وتنشكر هذيك القناه صراحه ما عقلتش على السميه بالضبط. المهم هادو هما الشكيلات ديالي، صراحه تيجيو لذاذ وتيجيو صراحه شكيلات اللي هما زوينين. غادي ندوز للشكل الثاني اللي هو شكل ديال الهلال. غادي ندير حربول صغير ما بين الكفه ديالي، وغادي نقادو مزيان ونبدا نقوس الجوانب ديالو على شكل هلال. وحلوه الهلال اللي كنا تندير اللي كانوا تيديروا والدينا زمان، يعني حلوه اللي هي سهله والشكل ديالها حتى هو تيجي زوين وراقي في المنظر. غادي نكمل هكا حتى نكمل الطاوه اللي عندي، وغندوزو للشكل الثالث اللي هو شكل ديال البلوطه، يعني او شكل ديال هاد العجينه ديال الكاكاو. غادي ندير شكيه على شكل بلوط صغير، او تقدروا ديروا اي شكل كيما بغيتو، تقدروا ديروا دميعه او كيما بغيتو تسميوها. تنبقى هكا مستمره تنقادهم وتنقاد من الفوق، تنعرض وتنجي حتى لتحت تنرقق شويه، يعني هكا يعني شكل ساهل. الا ما تقادش لكم هاد الشكل ديروا اي شكل كيما بغيتو، يعني ما تقيدوش بالاشكال اللي درتها انايا. يعني الشكل اللي جاك في يديك مقاد ديريه ماشي مشكل. غادي نستمر هكا حتى تنكمل هاد الطاوه كامله وتنكمل الشكل تاعو، وندوز للشكل الرابع ان شاء الله. الشكل الرابع اللي هو شكل ديال الاوريو، غادي نسرحوه هنا ما بين جوج بلاستيكات، يعني بحال بغينا نديرو صابلي ولا اي عجين اخر. وغادي نبدا نقاد ليه الحواف ديالو بهذيك القطعه ديال البيتزا، يعني نقادوه على شكل واحد المستطيل باش يجينا في التقطاع ساهل. صافي غادي نبدا نكمل بحال هكا كيف ما تتشوفوا. غادي نقطع بديك القطعه ديال البيتزا على واحد الشكل اللي هو اشرطه، وغادي نبقى تنقطع كيف ما تشوفوا بحال هكا على شكل مثلث. تنبقى تندي وتنجيب على شكل مثلث. اللي ما بغاش يدير هاد الطريقه وعنده قطعه ديال المثلث يقطع عادي باي قطعه او باي مرشم، ما تقيدوش بهذه الطريقه اللي درت. غير هاد الطريقه تتربحوا بها الوقت ودغيا تتوجدوا الحلوه دي. هنا غنبقى تنكمل غير بشويه، تنحيد هذوك الجوانب وتنبدا تنستف في الطاوه حتى نكمل. وهادو هما الحليوات ديالي بعد ما وجدوا وطابوا، خرجتهم من الفران تيجيو على هذا الشكل يعني محمرين وزوينين. غنبدا باول شكل اللي هو شكل اوريو او بالبسكوي، هذاك الشكل ديال المثلث. غادي نسد جوج بشويه الشوكولاط الابيض ونغطسهم في الشوكولاط الابيض كما تتشوفوا. نديرهم في شي فرشط ونبدا نهز بالمعلقه وتنغطس بهم، وغادي نديرهم في البلاطو حتى نكمل وتنزوقهم بخطوط ديال الشوكولاط، وتندير لهم شويه ديال لوز الفيلي فوق من دوك الخطوط الشوكولاط. اما الشكل الثاني كما تشوفوا اللي هو هذا الشكل ديال هذاك الكوكو والكونفيتي وقشوره الليمون. تنغطس النص في الشوكولاط اسود وحتى تنكملهم كاملين وتنخليهم حتى تينشفوا مزيان، وتنعاود نغطسهم الجنب اللي بقى ابيض تنعاود نغطسو في الكونفيتير مخلط مع شويه المزهر. الا كان خفيف ماشي مشكل، الا كان كونفيتير ثقيل يعني خفوه بشويه ديال المزهر. وتنبقى هكا مستمره حتى تنكمل ونشفو، ونعاودو نرجعو باش نشوفو الشكل ديالهم. وغنبدا هنايا غندير الشكل الثالث غنغطسو في ديال الهلال. غادي نغطسو غادي ندهنو الوجه ديالو بالكونفيتير، وغادي ندير الكاوكاو كونكاسي او كاوكاو مهرمش، او تقدروا ديروا الكوفريت او باستا، يعني باستا تقدروا تحكوها وديروها حتى هي من الفوق. وغندير ليه خطوط ديال الشوكولاط. بالنسبه لهذا الشكل كما هذا الشكل اللي تشوفوا، النص اللي بقى غطسته في الكونفيتير مخلط مع مخفف بشويه المزهر، ورشيت عليه شويه ديال اللوز ايفيلي. تقدروا تعمروا هذيك الحفيره باي حاجه بغيتو، بالشوكولاط ابيض، شوكولاط اسود، كراميل. انا غلفتو انا معمرها غير بالكونفيتير. اما بالنسبه لذاك الشكل ديال البلوط، حلوه البلوط اللي بالكاكاو، تحذف ليا المقطع ديالها ما عرفتش علاش. المهم غادي تغطسوا النص ديالها الفوقاني بشوكولاط اسود والنص التحتاني بالشوكولاط ابيض. النص اللي غطستوه بالشوكولاط الاسود غديروا فيه شويه ديال الكاوكاو، والنص التحتاني بالشوكولاط الابيض غديروا خطوط ديال الشوكولاط الابيض.
وغتكون الحلوه واجده. وهذا ديال الهلال درت ليه خطوط ديال الشوكولاط الاسود كما تتشوفوا، صراحه جاب زوين. والحلوه ديالنا راه تجي زوينه. وهذا هو البلاطو ديالنا مع 2 كيلات ديال الصابليه زدتهم، شي نهار غنشاركهم معكم. وتنتمنى الفيديو ديال اليوم يعجبكم، وبسلامه عليكم.